ازاي تكوني ملكة جمال؟ انا منى عمارة، سفيرة مصر للسياحة والبيئة من مسابقة ماس ايكويتي، وهعرفك يعني ايه ملكة جمال وازاي تكوني ملكة جمال. اهم حاجة انك تكوني ملكة جمال يعني لازم تكوني عارفة ان انت هتمثلي بلدك، انت بتمثلي مصر. ولو على الجمال، البنات الحلوين كتير قوي وبره مفيش احلى منهم، وانت هتكوني واحدة في وسطهم، فما اعتقدش ان شكلك هو اللي هيفيدك قوي اكتر من دماغك. انت لازم تكوني جميلة بشخصيتك وجميلة بثقافتك وجميلة ببلدك وبدماغك اكتر من انك تهتمي بشكلك، لان الشكل دوت في مسابقات الجمال دلوقتي بيبقى اخر حاجة. اي نعم بيبقى ليه نسبة طبعا، وان انت طبعا لازم يكون شكلك كويس عشان تعرفي تمثلي بلدك بدماغك بمعلوماتك بكل حاجة، هي بتبقى باكج. بس اهم حاجة، اول حاجة ثقافتك، معلوماتك، حبك لبلدك ده بيبان، وشخصيتك. انك تكوني ملكة، انك تكوني ملكة جمال مصر، انك تمثلي مصر. شخصية، ثقافة، وبعد كده شكل. اهتمي دايما بشخصيتك بروحك، اهتمي دايما بثقافتك وانك تعرفي اكتر عن بلدك، وانك معلوماتك دايما تكون في تطور. وفي الاخر شكلك طبعا مهم، ان انتي هتمثلي مصر وسط 65 بنت جميلة. بس شكرا.